امك منين كتصوني ليها وما كتجاوبكش، كتعاود مرة، جوج مرات، ثلاثة المرات، 20 مرة، والو حتى واحد ما جاوبك. كتبدا تقلق، واش وقع ليها شي حاجة، واش راها بخير. كتخيل اسوأ السيناريوهات، واش طاحت، واش مرضات، واش ضاع ليها التليفون. الدنيا كاملة كحلات عليك. بعد 20 مكالمة اخيرا ردات عليا: الو شنو بغيتي؟ كنت كنتفرج في تيك توك. تيك توك؟ 20 مكالمة وهي في تيك توك. في ديك اللحظة الدنيا توقفات، كتشوف التليفون 20 مكالمة دازت وهي كانت غير كتسكرولي، كتضحك، كدير لايكات، وانت كنتي غادي تموت بالخلعه. ولكن الحكاية ما سالاتش هنا. بعد 5 دقائق، غير 5 دقائق، امك عيطات ليك ما جاوبتيهاش مرة واحدة، غير مرة واحدة وما جاوبتيهاش. وهنا بدات الحرب العالمية الثالثة. ملي شعلتي التليفون شفتي الكارثة، 47 مكالمة دازت. انت عيطتي ليها غير 20 مرة في ساعة واحدة، هي عيطات لك 47 مرة في 5 دقائق. الفرق واضح، وماشي غير مكالمات، كاينين حتى الميساجات. انت واش مشيتي للحرب؟ يلا رجع للدار دابا. يعني هي ما جاوباتك 20 مرة عادي، كانت غير في تيك توك. انت الا غير ما جاوبتيهاش مرة واحدة كتنوض القيامة. فين انت؟ واش مشيتي للحرب؟ واش تزوجتي؟ واش هربتي؟ العدل ما كاينش. الخلاصة، امك تقدر ما تجاوبكش عادي، تيك توك مهم، ولكن انت الا ما جاوبتيهاش في ثانية انت راك ما كاينش في هذا العالم. هلاو.